ولك شو فاهم نطلع الضوء. ليش نمت انا تفيق؟ بتعرف انت شوب حريق، كهرباء ما في، مي باردة تنبل ريقنا ما في، مراوح ما في، تكييف ما في، طاقة شمسية ما فينا منركب، نت تنتسلى فيه ما في، مي تنتحمم فيها ما تيجي. فشو بنعمل نحن؟ ننطر نطارة لنسمة الهواء الباردة تتنسم بالوحدة 2 بالليل، تفينا ننام ساعة زمن ونحن مبسوطين. والله حركت نسمة الهواء الباردة شغفي، وإذ بتجيني رسالة. شو فكرت أنا؟ أنا حيط نغمة الرنين على شيء تسمعها، فكرتها رسالة الغاز أو البنزين، تنروح نفصل نطلع الضوء ونجيبها مشان ما نشتري حر. شو بتطلع الرسالة؟ بتجيني رسالة انتخبوا مرشحكم فلان الفلاني عن الفئة كذا وما كذا وما كذا. ولك أنا شو دخلني فيه؟ ولك منين بعرفك؟ ولك شو أنت؟ تزعجوني بليالي بعد ما جيت تغفى بالنسمة الباردة. انتوا عايشين بمنتجعات، بمسابح، بتكييف، بتبريد، طاقة شمسية، أنا شو لي علاقة؟ بس ما الحق عليه، الحق على شركة سبرتيلي و MTN. قد شو جايبني يلا تزعجوني وتبعتوا رسالة؟ أنا بدي ارفع عليهم دعوى قضائية على هالشركتين لأن انزعجوني. قد بعت لي رسالة إنه فعلت لي باقة ب 200 300 ألف، والله العظيم تصوت لك على العمياني، لأني بعرفك ولا بعرف شو ملتك ولا بعرف شو إنت ولا بعرف منين أنت ولا بعرف شو بتشتغل. حدي منهم أغلط ومن ما أغلط. أغلاطنا بتعرف شو هي؟ نحن ما بنصوت له للواحد غير تنعرف شو هو، شو لونه، شو ملته، شو طائفته. هيك بنصوت له على العمياني. وإذا واحد دفع لنا business، يعني اسمه هذا مال سياسي، اللي بيعطينا أكثر بنصوت له. يعني بنفضله للمال على كل شيء ذكرنا سابقا. هيك عقليتنا. يعني كمان نحن ما نغلط شوي، هن بيهترونا بهاي. وبتعرف انت اللي بيعطينا او بيفعل لنا باقه ب 300 400 الف بنصوت له. لانه بنعرف بالنهايه ما نستفاد منهن غير هيك، ما رح يقدموا لا ياخروا بشيء. ابقى بنشوفن بكل الاربع سنين، الله جعل محرم علينا نشوفهن ونعرف عنهن شيء. ما بيصير هيك ولك عمي. قد بعت لي رساله تشوف تطمن عني، كيفك، شو اخبارك؟ عيب عيب التصرفات. بعدين يا شركة سيريتل MTN بقى تزعجونا بالليل ولك عمي بدنا ننام. هي عقليتنا وهي عقليتنا. منصوت حسب الملي طائفي، اللون، البيئة، وحسب ال business، المال السياسي اللي بيعطينا منصوت له، ما رح نستفاد منهم غير بالمرحلة. هي بابا خيو أنا بصوت له لبيفعل لي باقة ب 300 400، لا بقى تبعثوا لي رسائل خيو. حرمونا النم يا زلمة، عيب، خسروني نفس أرجيل من طلوع الضوء.